وهلا رح نعمل باطرش الباذنجان. بعد ما بنحضر كل المقادير وبنشوي الباذنجان، بنبلش في المرحلة الأولى اللي هي بدنا نحط الصوص على الباذنجان من برا. الصوص بتتكون من طحينة ولبن وثوم وملح وشوية فلفل أسود. بعد ما بندهن الباذنجانة بنجيب صحن التقديم. نفتح الباذنجانة، بنحط بقلبها الصوص اللي بتكون من بندورة ورب البندورة وفلفل أسود. البندورة بتكون حمرا ومطبوخة لوقت طويل، تقريبا شي 45 دقيقة. بعدها بنبلش بالمرحلة الثانية، بنحط اللحمة المفرومة. بتكون اللحمة مقليينها بالزبدة، محطوط لها ملح وفلفل أسود. وبعدها بنبلش هون بنحط اللوز ونبلش عملية التزيين. أنا هون استخدمت البقلة والنعناع الأخضر والفجل وترانشات الفليفلة الحرة. بعدها بنحط البطاطا المقلية، وهيك بنكون خلصنا الصحن. وصحتين.